السلام عليكم خوتي اخوتي اخواتاتي ايها العالم، كوكب ودرب التبانة كاملا. نتمنى كاع تكونوا بخير ان شاء الله. L'essentiel اليوم réaction جديدة تاع يوبي مع عبدو الهربة، clip officiel beat by تفكرني بال AWM هذا تاع PUBG Free Fire. المهم réaction تاعنا اليوم مع يوبي ان شاء الله. نتمنى تكونوا bien وتكونوا غاية وتكونوا مع رمضان bien. L'essentiel ما نطولوش الفيديو، هيا 1 2 3 let's go. بين الواقع و la folie راني نموني في combat. Ici la vie n'est pas si jolie قولي la chance comprend pas, yeah. راح تعيشها lonely وقلبك طايح en panne، كي حاجة ما تدوم لي كملها وحدي comme d'hab, yeah. Essentiel هذا ال style تاع les clips هذا، surtout اللي يحكي على الواقع، على les gens كي راه صاريلهم. Déjà نشوف البالا قش تاع خدمة وكاع رملة وكاع، والله يا خوتي لا واعرة، اقسم لك بالله لا واعرة. الله يفرجها علينا ان شاء الله. Surtout هاد اللقطة هادي تاع الخبز والحليب. En tous les cas الحمد لله. السلام عليكم. عايشين في حرب بلا سلاح، ليك لا لي حقي بلا سماح، ما تلومش واحد حرق لو كان يحكي لك تروح معاه. دينار طاح وال niveau ثاني، ظروفنا ردتنا مجانين، الخير اللي كاين في بلادي ومازال كاين الناس يباتوا جيعانين، حتى ولات المعيشة مرة، شوف شحال من diplômé برا، بلادنا تهرب اللي عنده في الراس، كذبوا علينا وقالوا لنا حرة، تنوض في الليل تدروكي تحب تبلوكي وتشوكي حواسك، تسكت يطيرولك حقك، تهدر يطيرولك راسك، وال défaut في من نقول لي باين ماشي في la jeunesse اللي تبات تعمر. هذه هضرة شابة، défaut وين باين ماشي في la jeunesse، ماشي زعما راني نهضر بالعاطفة ولا نهضر بال مش عارف ولا راني جاي معاها ولا ما نهضرو الصح خوتي. Défaut ما راهش في la jeunesse، c'est bon ماش في 10/10 تاع شعب وماش باغي يخدم وباغي شكون يخدم général، كانش الخدمة مكانش. جاكم تشوفوا واحدين راهم يديروا des vidéos يقول لك اودي باين نخدم صلاح باين نخدم كذا، الناس باهي تخدم. مع كل احتراماتي وانا زعما من الناس اللي يبغوا هذوك اللي يخدموا تاع صلاح وكاع نتحيلهم. و normalement خوتي normalement هادوك غادي نخرج شوية على الموضوع، ما نقعدوش غير في نهضر ليب. Normalement هادو اللي يخدموا في الزبل normalement هما اللي يخلصوا كاع غاية بزاف. سقسيك تهضروك واحد برلماني شراه يدير باه يخلص 40 مليون، كيف يدير 40 مليون برلماني يجي ما يقرا لي زوج سطور 40 مليون، واحد حومه تاع بوا داير بدها يخلص 305 تمنيك والله تمنيك. ديرو كيتمان خوتي، غير ديرو كيتمان. مرطول لي صرايات ملي promesses الحال خلاص انا عيد، خلاص انا عيد، البلاد خلات شحال من كير، صغري ماما قاسي ماما عانيت كيفاش ندير قولي لي ندير، سمونا. حنا génération ضايعة كي اللي حنا اللي كلينا البلاد، وهما génération بايعه بسبتهم رشانا القعاد. شفنا ولادهم في باري ويجو يدو اللي يسطل، ولاد الشعب تقاري عام في كاش caserne نافعين مقل، هضره من القلب واحد قاري بلادو خلاتو يهبل. عطوني حل ولا خلوني نقلع في بوطي نرحل. يا راني كاره الفيطو عشيري، انا والدولة كي Tom et Jerry، كي نرفد قشي نقلع منا ما نروحش même pas في Air Algérie. وال défaut في من نقول لي باين ماشي في la jeunesse، اللي تبات تعمر طول الليل صغار les promesses. من الحال خلاص انا عييت، خلاص انا عييت، البلاد خلات شحال من كيا. في صغري ماما قاسي، ماما عانيت، كيفاش ندير قولي لي انتيا. ما تقوليش بابا دار لي، قول لي انت. غادي نعاود نقولها مرة أخرى. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. mais على بالك تفوت la jeunesse تاعك في الجزائر سموه التحرحيد. معليش نكملو. قولي la chance qu'on prend pas راح تعيشها lonely وقلبك طايح en panne، كي حاجة ما تدوم لي كملها وحدي كوندا. كملت الحرقة. يوبي عبدو صاحب الانستغرام. المهم خوتي باه صايرك track كمل باش نختمو كيما نقولو وقت l'analyse، وقت التحليل والمراجعة ولا كيسموه. المهم track شباب بزاف يهضر على الواقع، يعني malgré هي زعما الصوالح اللي قالهم ما راهمش دايرين على الناس، mais حاجة مليحة كيما نقولو زعما للتذكير. لما تشوف بلي ودي jeune جزائري، والله لا الشبيبة تاع الجزائر و généralement كاع العرب، ربي معانا صحيح، هذا ما نقوله. الحمد لله صحيح. l'essentiel خاوتي كليب شباب باك تتربب ولا تتربب ما الهضرة. l'essentiel clip شباب والفيديو شباب، عندك انا عين مشكل كليب شباب الهضرة شباب يحطك في واحد الاخر. المهم صور شو هاوتي les paroles شابين، كليب شباب يحكي كيما قلنا على ما هذا ما غاديش نوطي هذا الكليب، ما غادي نمد لا note لا والو parce que ما. المهم اللي عجبه الفيديو دير j'aime، دير like، دير commentaire، ديرها في خاطره. كاينش غنية هكا ولا كاينش كليب ولا كاينش rappeur، سبحان الله مانيش سامع بيه ولا انا مانيش ويكيبيديا انا نعرف كاع les rappeurs ندير عليهم réaction. ديرها في خاطره، كاينش réaction ولا يقولنا ينفعنا وننفعو الناس ثاني حنا نديرو réaction. ملخص القول وخاتمة القول، تصوموا بالصحة ان شاء الله ورمضان مبارك. واللي عجبه المحتوى يدير like، اللي ما عجبهش تاني مرحبا به، اللي ما عجبتهش يدير dislike، يدير dislike، كل واحد راه حر. وما بقى لي نقول غي peace out.